السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة تعلم اللغة الفرنسية Apprendre la langue française. من بعد ما تكلمنا في الدروس الثلاثة الأخيرة على لي جروب ديال لي فيرب اللي هما بروميي جروب دوزيام جروب و تخوازيام جروب، وكما تكلمنا على لي مود اللي هما الانديكاتيف سيبجونكتيف الكونديسيونيل وما إلى غير ذلك، وكذلك لي طون اللي هما الأزمنة ديال الماضي والمضارع والمستقبل، يعني الفيتير باسي والبريزون وما إلى غير ذلك. فالدرس هذا اللي هو الحلقة السابعة من الدروس ديال الكونجيغيزو أو تصريف الفعل، غادي نتكلمو على واحد الفيرب اللي هو أساسي واللي هو الفيرب أفواغ، اللي كيتسمى ماشي غير فيرب وإنما فيرب اوكسيليير، يعني فعل مساعد. وعلاش بدينا بالافواغ بالضبط، بالتصريف ديال الافواغ بالضبط؟ لانه هو الفيرب اتر اللي غادي نتكلموا عليه في الدرس اللاحق. هما افعال مساعده وكيساعدونا في الازمنه المركبه، يعني لي طون كومبوزي، يعني غادي ينقصوا علينا الخدمه ديال 50% في الكونجيغيزون. باش نحفظو 100% غادي نحفظو غير 50%، و 50% الأخرى غادي نستعملو فقط في افواغ و اتر، غادي يساعدونا. وغادي نشوفو هادشي في الفيديوهات هذا والفيديوهات اللاحقة إن شاء الله. وغادي نكملو كونجيغيزو من بعد 5 أو 6 فيديوهات أخرى، نكونو ضبطنا الكونجيغيزو كاملة بطريقة سهلة. نبداو، غادي نشوفو لي مود. نبداو بالانديكاتيف والتصريف ديال افواغ. في الانديكاتيف نشوفو الازمنه البسيطه اولا لي طون سامبل، وعقلوا على هذا المصطلح الازمنه البسيطه والازمنه المركبه، لانه هنا فين كيتستعملوا لي زوكسيليير. نبداو بالبريزون اللي هو المضارع اولا الحاضر. التصريف ديال افواغ عندنا جي، تيا، إلا، إلا، nous avons، vous avez، ils ont et elles ont. نشوف الامبارفي اللي هو الماضي المستمر. جافي، تيافي، إلافي، إلافي، nous avions، vous aviez، ils ont، elles avaient. الباسي سامبل أو الماضي البسيط. je، tu، il، elle، nous sommes، vous êtes، ils heurent et elles heurent. الفيتير سامبل أو المستقبل. j'aurai، tu auras، il aura، elle aura، nous aurons، vous aurez، ils auront et elles auront. هادو الأزمنة البسيطة ديال الانديكاتيف. نفوتو نشوفو الأزمنة المركبة كيفاش غادي نديرو التصريف ديالها، يعني نصرفوها انطلاقا من هاد الأزمنة البسيطة بمساعدة لوكسيليير افواغ أو لوكسيليير اتر. هادشي علاش ذكرت لكم أننا خصنا نبداو بالافواغ والاتر، لأننا غادي نحتاجوهم في كاع لي طون وغادي يساعدونا. الأزمنة المركبة عندنا الباسي كومبوزي، البليسكو بارفي، باسي انتيريور، فيتير انتيريور، يعني هادو الأزمنة المركبة ديال لانديكاتيف. نشوفو التصريف ديال الباسي كومبوزي شنو هو. يعني ما غاديش نحفظو حنايا الباسي كومبوزي كما هو، وإنما إلا حفظنا الأزمنة البسيطة كما قلنا غادي يسهل علينا. شنو هو الباسي كومبوزي ديال افواغ؟ هو افواغ او بريزون، يعني اللي شفنا اللي هو جي، تيا، إلى وما إلى غير ذلك، زائد او اللي هو بارتيسيب باسي ديال افواغ. و بارتيسيب باسي كما ذكرت في واحد الفيديو سابق تا هما خصنا كنحتاجوهم في الكونجيغيزو، خصنا تا هما نضبطوهم لي بارتيسيب باسي دي فيرب. عندنا افواغ او بريزون زائد او اللي هو بارتيسيب باسي. باغ اكزومبل جي او، تي او و ايتترا. كما لاحظتو جي هي البريزون وزنا عليها او، هذا هو الباسي كومبوزي يعني ببساطة. كذلك البليسكو بارفي هو افواغ ا لامبارفي زائد او، يعني جافي او، تيافي او وما الى غير ذلك. يعني هادو اللي شفنا في لي طون سامبل او الازمنه البسيطه غادي نزيد عليهم او. وفي العلاقه ديالهم باسي كومبوزي مع البريزون، بليسكو بارفي مع لامبارفي، باسي انتيريور مع الباسي سامبل، و فيتير انتيريور مع الفيتير سامبل. يعني واحد البساطة
يعني لا حفظنا الافواغ والاتر اللي كنستعملوهم في لي طون كومبوزي كيما لاحظتو، غادي يكون داكشي بسيط بزاف 50%. نفوتو نشوفو المود سيبجونكتيف. من بعد ما شفنا لانديكاتيف دابا السيبجونكتيف. الازمنه البسيطه عندنا البريزون كو جاي. سيبجونكتيف دائما كنزيدو كو من قبل السي جي والفيرب. كو جاي، كو تي، كو إلي، كو إلي، كو nous ayons، كو vous ayez، كو qu'ils elles et qu'ils elles. يعني هذا البريزون ديال السيبجونكتيف. نشوفو لامبارفي ديال السيبجونكتيف. كو جوس، كو تي اس، كيلوس، كيلو، كيلو، كو nous étions وما إلى غير ذلك. يعني كيمشي بهاد الطريقة هادي. هذا هو البريزون لامبارفي ديال السيبجونكتيف. ندوزو كذلك لي طون كومبوزي اللي هما بساطين كيما قلنا، يعني غير لوكسيليير والبارتيسيب باسي. شنو عندنا؟ السيبجونكتيف باسي شنو هو افواغ او بريزون ديال السيبجونكتيف زائد او. بهاد البساطة كيما قلنا، يعني العلاقة الباسي مع البريزون، لامبارفي مع بليس كو بارفي وما إلى غير ذلك. يعني نقولو كو جاي او، يعني نزيدو غير داك او. هذا هو السيبجونكتيف باسي. سيبجونكتيف بليس كو بارفي هو افواغ الامبارفي بليس او. يعني نقولو كو جوس او، كو تيس او وما الى غير ذلك. كما لاحظتو ان الازمنه المركبه يعني 50% ما غاديش نحفظوها، لاننا غادي نضبطو افواغ و اتر باش نتناو 50% د الكونجيغيزو غير بهاد الطريقه، يعني غير فكره واحده، يعني بلا ما نحفظوهم. نفوتو نشوفو الكونديسيونيل. الكونديسيونيل هو المود الثالث، يعني من بعد ما شفنا لانديكاتيف والسيبجونكتيف نشوفو الكونديسيونيل. الازمنه البسيطه اللي هو بريزون، جوري، تيوري، إلوري، إلوري، nous aurions، vous auriez، ils auraient et elles auraient. وتا الكونديسيونيل يعني فيه واحد الملاحظات تقدر تساعدكم يعني في التركيبه ديال الفعل في لي تيرمينيزون. يعني كونديسيونيل كنشدو الفيتيل دو لانديكاتيف ونديرو لو تيرمينيزون ديال لامبارفي دو لانديكاتيف. يعني الا كنا حافظين الفيتيل و لامبارفي اللي ديجا شفناهم في لانديكاتيف غادي يجينا ساهل الكونديسيونيل. نشوفو الازمنه المركبه اللي هو كونديسيونيل باسي، هو يساوي لنا افواغ ديال الكونديسيونيل او بريزون زائد او. نقولو جوغي او اللي هي عندنا الفوق في لي طون سامبل، جوغي او، تيوغي او، وكنمشي بهاد الطريقه. الكونديسيونيل عنده دو فورم في الباسي. دوزيام فورم حتى هي ما غاديش نسدو راسنا لانها بسيطه، هي بليسكو بارفي اللي ديجا شفناه، بليسكو بارفي ديال السيبجونكتيف اللي ديجا شفناه في المود السيبجونكتيف. كنحيدو لو كو اللي كتكون في الاول اللي هي العلامه السيبجونكتيف. هذا هو دوزيام فورم ديال الكونديسيونيل ديال الباسي الكونديسيونيل. يعني واحد البساطه. نفوتو نشوفو لامبيراتيف اللي هو المود الرابع. عندنا اي، ايون، اي. هادو هما كيكون غير في غالبا 3 بيرسون، يعني دوزيام بيرسون دي سانغيليي او بروميير بيرسون اي دوزيام بيرسون دي بلوريال، يعني الامر او لا نصيحه او لا قيس على ذلك. نفوتو لو بارتيسيب اللي هو اسم الفاعل او لا اسم المفعول. اسم الفاعل اللي هو البارتيسيب بريزون، عندنا ايون هو البارتيسيب بريزون ديال افواغ لاننا كنتكلمو هنا على افواغ. والبارتيسيب باسي اللي هو اسم المفعول هو او اللي ديجا شفناه اللي قلنا كيتحتاج بزاف في لي طون كومبوزي البارتيسيب باسي. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو من بعد ما شفنا تصريف فعل افواغ بطريقه سهله. في الحلقه القادمه ان شاء الله غادي نشوفوا لوكسيلير الثاني اللي كنحتاجو حتى هو في لي طون كومبوزي واللي غادي يسهل علينا كما قلنا 50% ديال الحفاظ ديال الكونجيغيزون. غادي نشوفوا كما قلنا الفيرب اتر والتصريف ديالو بطريقه كذلك طريقه سهله
وما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد، واللي مازال ما دارش الاشتراك يدير الاشتراك ويدق الجرس باش يوصلوه الفيديوهات الجدادين. ومع السلامة.